كيفكم؟ رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم راح يكون عبارة عن makeup tutorial، بس مش لأي makeup. و already انا اول مرة بجرب اعمل هيك نوع من الميك اب. ف ميك اب اليوم ما بعرف شو اسمه، بس بدي وجهي يكون كله matte، يعني كله هيك طبقة واحدة، ونبين منظر العينين بنفس الوقت. بدناش اشي كثير غامض، كثير يعني كثير كثير جريء. ف okay، شباب، ما بدأت like والاشتراك. You know me. You know me. قديش اشتقتوا اني اطلع لكم انا ورافعة غرتي. صراحة غرتي عم تطول وراح اتركها تطول، راح تودعوا شكلي بالغرة. شي راح بلش بجل ال aloe vera. في هذا جربته، هو لماما، بس كثير حبيته على وجهي، ف راح نحط شوي مرطب هو. يا حبيبي انا اخر مرة، شو رايكم اني صايرة عم احط لكم اغاني فيروز بالفيديوهات وعم ببلع حق نشر طبع؟ بس قولوا عجبتكم الفكرة ولا لا؟ ابدوا رايكم. يعني already concealer راح يخلص، هذا بيعطي لمعة بس كمان بيعطي انه في اشي محطوط على الوجه. شايفين قديش لونه مختلف عن لون ال concealer؟ انا كثير بحب هاي الاشياء. ما بعرف بدي البس صدقا، ما بعرف بدي البس، انا جعبالي اتصور كالعادة، فبدي اشي كثير يكون نار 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 وشرار. يمكن بكرة الحبيب يمرق مثل الغريب وما يذكر اللي كان بيني وبينك في أسرار وبتعرف أحزان. مبدئيا هلا لسه ما طلعت الأغنية، هذا إعلان. في البيت العتيق غافي على الطريق وغافي حده الزمان، يمكن بكرة الحبيب يمرق مثل الغريب وما يذكر اللي كان. هيك. شوفوا، اول شي رح نختار محدد، على الاغلب هذا رح يتم اقصائه. رح نختار هاي، لونه جاي على احمر شوي، فرح نحدد. احمر هيك. حبيتها صراحة، فلقيتها كمان مناسبة يعني. فرح البسها ونشوف. هاي هيك طلعت الكنزة. المهم هلا بدي البس البوند. اول شي بدنا نشيل الغرة كلها هيك بهي، ماشي. هلا. هيك هيك. شوفوها كثير شنيعة هلا، بس wait. لا ظابطة. I don't know، جد بعرفش. اتوقع حلو يعني. Yeah، so هيك بيكون خلص مقطعنا اليوم. لا تنسوا ال like والاشتراك، وبس بشوفكم فيديو جديد. Bye.